السلام عليكم. اليوم عندنا التجميع اللي شايفينها هذه بنركبها، اللي هي اللوحة اللي قد سوينا عنها انبوكسنج من MSI Z690 كاربون واي فاي. ما شاء الله يعني الوضع زحمة هنا. هذه هي، وعندنا الM.2 هذا اللي من MSI، كاب 3080 Ti من MSI، وراح نستخدم الفيوري كينغستون آخر إصدار نازل 5200 ميجا هرتز. هذه تجميعة MSI اللي نزلنا عنها بنش مارك قبل، مقطع راح ننزل لكم رابطه الآن. i9 12900K على كينغستون فيوري DDR5 5200 ميجا هرتز على ماذر بورد MSI MPG Z690 الكاربون واي فاي، كارت MSI RTX 3080 Ti فينتوس، و MSI 1 تيرا بايت SSD، وال MSI MPG Velox 100R اللي هو الكيس. بيجي بثلاثة مراوح أمامية 120 ملي كلها RGB، ومروحة خلفية 120 ملي RGB برضو، فمجموع 4 مراوح من أجمل ما يكون. وبيدعم 2 SSD و2 هارد ديسك ميكانيكال، وبيدعم جميع أحجام المذر بوردات من ال E-ATX إلى ال ATX والM وال ITX. ميد تاور، وبيدعم التبريد المائي بأحجامه امامي وخلفي وفوق 360 امامي 360 وانت مرتاح. باور سبلاي MPG A850GF 850 واط، تبريد ماء MSI ميج كور ليكويد K360 الريديتر، مع الهايلايت LG 1700 اللي هو الابجريد كيت عشان تحتاجه عشان تشبك المبرد الماي، بيجي معاه فري. ماوس كلتش GM41 من MSI، وكيبورد فيجور GK50 لو بروفايل، كيبورد خفيف لطيف. هذه هي التجميعة كاملة مكملة ما شاء الله، من أجمل ما يكون. سوينا عنها بنش مارك، تقدروا ترجعوا للمقطع. يعطيكم العافية، شكرا لكم، السلام عليكم.